سترتقي بنفسك حين تدرك بأنك شخص مهم، ولست بحاجة أبدا لآراء غيرك حتى تثبت ذلك. حين تؤمن أنك أنت وحدك جمهورك الذي يصفق لك وقت الفرح والنجاح، وأنك وحدك من تواسي نفسك عند الحزن والتعثر. حين تؤمن أنك طبيب روحك ودواؤها، وبأنك لن تحتاج لغيرك بقدر احتياجك لدقائق تجلس فيها مع نفسك حتى تتقدم أسرع نحو ما تريد. سترتقي بنفسك حين تتوقف عن إحصاء من يهتمون بك ومن لا يفعلون، حين تتوقف عن الاهتمام بمعرفة من فرح لفرحك ومن حزن لحزنك ومن لم يكترث، حين تتوقف عن عد الأصدقاء ومراقبة من سقط منهم، حينما تتوقف عن انتظار أي شيء من الأقارب، وحين تدرك أن نجاحك الذي يعتمد على أحد غيرك ليس سوى ظل نجاح. سترتقي بنفسك حين تتعالى عن كل هذا، بأن تكون سندك وقوتك، عزيمتك وصديقك، بأن تسعى لنفسك، لسعادتك وحياتك، بأن ترد على ما يزعجك من الكلام والأشخاص بأفعالك لا بكلماتك، وبأن تكون ابتسامتك هي المعلومة الوحيدة التي يعرفها عنك الجميع. حينها سيهدرون وقتهم بمراقبتك من بعيد، سيتمنون سقوطك، فشلك، حزنك. وحين ترد بأفعالك بثقتك بنفسك، بسعادتك، برضاك وابتسامتك، بقناعتك بأن لديك الكثير من الأعمال التي تعلو سقف اهتماماتك والتي تستحق أن تضع فيها كل وقتك، سيعودون ليتمنوا أن يقتربوا منك من جديد، يتمنوا أن يحدثوك أو يعرفوا تفاصيل حياتك، ويحاولون بأي طريقة لفت نظرك. سيعلو تصفيقهم لك، لعلك تعود، لعلك تلتفت، لكنك حينها ستكون قد ارتقيت بنفسك ولم تعد عيناك ترى سوى القمة.